شباب، ركزوا معايا مزيان مزيان فهاد les produits اللي تزادوا في ال marketplace ديال Let's Bounty في المغرب واللي تقدر تخدم عليهم بلا ما تخلص حتى ريال. الكاتالوج شباب كبير، فيه اكثر من 230 produit في الدفعة الاولى، وكاين اكثر من 100 produit اللي غيبدا يتزاد كل سيمانه. كاع les niches، كاع الانواع ديال les produits. غير الا جينا ندويو على العيد الصغير، غتلقى هنا 100 produit و produit اللي تقدر انك تبروموتيه وتقدر دير به profit مزيان من هنا للعيد الصغير، وبلا ما ندويو على العيد الكبير والمناسبات. so اي نوع ديال les produits بغيتيه غتلقاه في ال marketplace ديال letsbounty.com. دابا الا بغيتي تخدم على شي produit، كيفاش دير؟ اولا، هذا مثال ديال البرودويات اللي كاين عندنا اللي تقدر تخدم عليهم. هذا produit كنعطيوك هنا التصاور ديالو بال détail ديال ال détail باش كتعرف ال packaging شنو فيه. باش انك دير la demande، كتجي بكل بساطة هنا كدير request. من مورا ما كدير request، كيتواصل معك l'account manager باش ديك الساعة يشوف ال volume ديال الخدمة اللي انت باغي دير. بغيتي تسكيلي، راه غيعطيك quantité كبيرة على حسب شحال عندنا حنا في ال warehouse. بغيتي تمشي step by step، غادي يعطيك خمسة الحبات، 10، على حسب ال niveau ديال الخدمة ديالك وعلى حساب حتى ال quantité اللي عندنا حنا في ال warehouse. الا ما لقيتيش ال sellers قبل منك طاروا به. وباش انك تعرف الحساب ديالك وتعرف ال fees ديال Let's Bounty، ما عليك الا تجي لهنايا تكليكي على ال simulateur، غيديك automatiquement لهاد la page. غادي تختار هنايا المغرب، غيطلعوا لك ال fees ديال Let's Bounty في المغرب، غيطلع لك هنايا هذا ال calculator، غتحسب المسائل ديالك كاملين. وهادشي كامل يا شباب مع letsbounty.com. واي واحد عنده compte مازال pending، راه ان شاء الله من هنا لسيمانه غادي نابروفيو فوج جديد، والفوج القديم اللي ما خدمش فيهم كلشي غيتبلوكا.